الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. محمد عبد صالح، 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 محمد نور الهدى والرحمة، هو السراج المنير والشفاعة، هو الأمين الكريم والحبيب، رسول رب العالمين والخليل، رسول ربه، رسول رب العالمين والخليل، يا نبي الله، يا حبيب الله، يا سيد المرسلين، يا شفيع المذنبين. سبحانك، سبحانك يا الله، يا الله، يا الله، والحمد لله يا رب العالمين. صل على